يا طلاب الصف الأول الابتدائي، درسنا اليوم بط وطيور. حرف الطاء صوته ط. ط. لاحظوا كيفية كتابة حرف الط من الأسفل ثم خط من الأعلى. ط. ط. لاحظوا كيفية الكتابة يا طلاب. لاحظ أن حرف الطاء نفسه بداية الكلمة وبنهاية الكلمة. يلا نقرأ كلمات الدرس. ب إ ب ط بط بط و إ و ط أ طو. لاحظ حرف الطاء وفوقه ضمة. طو طو. يو يو طو يو. ط طيور. ط أ طا. لاحظ حرف الطاء في بداية الكلمة. ط أ طا. رئي طارق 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 طارق. ي ي ق قو ل يقول يقول. ف في في. د دا رئي داري. ان دارنا دارنا نا. ب ب ط بط. ف في في. د دا رئي داري. الأو لو ط لط. في لط في لط في. لاحظ عزيزي الطالب حرف الطاء جاء في وسط الكلمة. و ز وز. في في. د دا رئي داري. ط طا طال ب طالب. جاء حرف الطاء في بداية الكلمة. طالب. ب بو البل. ب بلبو البلبل بلبل. ط طا الإي طالي. ب طالب. ط طا ر طار. لاحظ عزيزي الطالب حرف الطاء في بداية الكلمة. لاحظ حرف الطاء هو نفسه إذا كان في بداية الكلمة وإذا كان في نهاية الكلمة.